ايه ال groupe تاع كريم يهضروا عليا في تيليجرام باه يبانوني. لا لا، jamais jamais، خاوتنا هذوك، jamais jamais. صحوا هذه زوالي يا خوتي، انا ما نضر حتى واحد فيكم. ديروا انتوما الا تبغوا كريم صح كرهت ما كنتش عجوا ليا، ما كنتش عجوا ليا. انا نبغي كريم، راكم معايا؟ الا تبغوا صح كريم نتوما، الا تبغوا صح كريم، jamais راح تدنا ليا لسبب واحد. هاي هذه هي les commentaires برك ما تخبثوا، parce que jamais يجوا لي هذوك العباد، وتحية ليهم général، هذوك حبابي خوتي صحابي bien، تحية ليهم، لاني انا jamais لا نقدر نضر كريم بهضره ولا بكلمه. صح، هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية والاهم، انا يا تنحي لي ال compte ولا ما تنحيش كيف كيف. انا قادر غدوه من غدوه نحبس تيك توك، نمحي كاع، ننسى اصلا بلي كنت في تيك توك. تحية لكاع الناس اللي نبغوهم ويبغونا، تحية لكاع، والله غير نبغيهم انا ثاني خاوتي. شوف، نبغيهم ويبغوني وبيناتنا كل خير ومودة. كان بزاف عباد القوم دايرين les abonnés من جيش كريم، لانه في البداية تاعو les vrais اللي كانوا مع كريم، les vrais تاع الصح، يعرفوني مليح.